السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، صحه لاباس. مرحبا بكم في قناه طبخ جمال فاطمه. اللي كيشوف القناه لاول مره يشترك مرحبا به. اليوم البنات ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الوصفه للشعر زوينه بزاف، فيها واحد المكونات مغذيه للشعر، كتعطيه واحد الافاده كثيره في التقصف في الطول. حنا غادي نشوفوا مع بعضياتنا. نشوفوا المكونات. عندي هنايا واحد نص كاس ديال اتاي، الشاي اللي كنشربوا اللي كنعمروا به اتاي ديالنا المعروف. الشعره ولا حبوب اللي عندك. انا عندي هنايا نص كاس، وعندي هنايا نص كاس ديال الخزامه، ها هي الخزامه، حنا كنعرفوا الخزامه ديالنا. وعندي هنايا واحد الراس ديال الثومه هكا كامل، وعندي هنايا واحد جوج كيسان ديال زيت الزيتون. هنايا دايره نص كاس ديال اتاي، نص كاس ديال الخزامه، يعني كاس مخلط. في كاس مخلط كندير جوج كيسان ديال زيت الزيتون. باش الا بغيتي تزيدي المقادير بحال هكا، كاس مخلط ما بين الخزامه واتاي معاهم جوج كيسان ديال زيت الزيتون، ونزيدو نديرو هكا جوج كركوبات ديال الثومه. بالنسبه للفوائد ديال الخزامه، راها كثيره بزاف للشعر. كتنشط الدوره الدمويه، كتعالج المشكل ديال الشعر الضعيف المتساقط، كترطب فروه الراس، كتعالج القشره والحكه، كتعطي للشعر واحد اللمعان، وكتطولو فواحد الفتره قصيره ولكن بطبيعه الحال مع الاستمرار. وكتحيد داك التجعيدات اللي تيكونوا في الشعر، وكتنعم الشعر بواحد الطريقه زوينه. كذلك عندنا هنايا الشاي ولا اتاي، تعطي واحد اللمعه زوينه للشعر، تيأخر الظهور ديال الشيب، تيقوي البصيلات ديال الشعر، يعني يمنع التساقط وكيمنع حتى التقصف. هذا اتايا البنات انا تنغلي شويه هكا في واحد الكاسرونه، وتناخذ الماء كنصفيه، وهو فاش تنخلط الشامبوان باش تنغسل شعري. راه زوين بزاف للشعر، تيخلي واحد اللمعه في الشعر رائعه زوينه بزاف. وخلاص الثومه راه حنا عارفين الفوائد ديالها، لا تعد ولا تحصى. تساقط وتطويل الشعر، عندها بزاف الفوائد للشعر. الا درنا هاد المكونات بثلاثه مع بعضياتهم ونزيدوا عليهم زيت الزيتون حتى هو الفوائد ديالو كثيره للشعر، راه كونوا اكيدين غادي نديروا واحد الوصفه اللي زوينه اللي غادي تحيد لنا جميع مشاكل الشعر البنات. كونوا اكيدين هاد الوصفه راه زوينه بزاف. الطريقه ديالها غادي ندير هاد زيت الزيتون، غادي نضيف عليه الشاي والخزامه. هذا الراس ديال الثومه غادي هكا نهرسو هكا بشي كاس ولا بشي حاجه هكا، ندقدقو مزيان بقشرته بكلشي اللي حنا غادي نشوفو دابا الطريقه. صافي البنات، هنايا نتوما كما تشوفوا انا هرست ديك الثومه، خليتها بقشورها، غنضيفها هنا على الزيت. نزيدو هذاك اتاي والخزامه، غادي نحطهم فوق البوطه، غير يجيبوا الغليه ونطفي عليهم، ما نخليهمش تبقى تطبخ فوق البوطه، غير نحطها فوق البوطه تجيب الغليه ونحيدها. هانتوما البنات كما تشوفوا انا حطيتها فوق البوطه، شوفوا كيفاش تدير. ها هي بدات شويه تتغلي، صافي نخليها غير تجيب الغليه هكا مزيان ونطفي عليها، ما نخليهاش تغلى بزاف باش ما تحرق ليناش الزيت. هانتوما شفتوا، صافي هكا بارك عليها. انا راه ما خليتهاش هكا تغلي حتى 2 دقائق. صافي انا طفيت عليها دابا، صافي نكملوا مع بعضياتنا. صافي البنات، من بعد كما قلت لكم غلات، ها هي راه باقا كطبخ. شفتوا دابا راه واخا طفيت عليها البوطه راه كتبقى تطبخ شويه، داكشي علاش كما قلت لكم غير تجيب الغليه تبدا تطبخ كامله نطفيو عليها. هنايا غادي ناخذ هكا واحد القرعه ديال الزاج، غادي نحط فيها هذا الخليط هكا كله. غنكب هادشي هكا كله، صافي. وغادي نسد عليها هكا مزيان. هانتوما غادي نسد عليها وغادي نحطها فشي بلاصه مظلمه، حطيها في بلاكار ولا تحت البوطاجي ولا شي بليصه هكا، مهم ما يكونش يبان يضرب فيها الضوء. حطيها فشي بلاصه مظلمه، غادي نخليوها بحال هكا لمده اسبوع وهي بحال هكا مسدود عليها، هكا مره غير كل نهار هكا غير نحركها هكا شويه، صافي. ونخليها مسدود عليها لمده اسبوع. ملي تكمل اسبوع ديك الساعات نصفيوها،
نديرو شي قريعه تاني هكا نقيه ونصفيوها فيها ونسدوها مزيان صافي نبقاو نستعملوها للشعر ملي تبغي تمشي للحمام او ملي تبغي دوشي هكا 2 مرات في الاسبوع ولا حتى 3 ديال المرات تشقي بها شعرك مزيان تعمري بها شعرك كامل وتخليه واحد الساعه ولا ساعتين. راه الفوائد ديالها زوينه بزاف، غير جربوها البنات راه ما غاديش تندموا عليها، راه كتحيد بزاف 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 د المشاكل ديال الشعر. جربوها وصدقوني غادي تعجبكم، واللي دارتها تقول لي النتيجه راه غادي تكون جد مرضيه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم وتجربوها، تخليو لي التعليق ولايك، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. خليتكم على خير، مع السلامه.